السلام عليكم. بداية رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يتقبل الله قيامنا وصيامنا. إذا أنت كنت بنت عايشة في الوطن العربي وتحديدا في بعض المناطق في السودان، أهلك بيقدروا يزوجوك للرجل اللي بدهم إياه غصبا عنك بالإكراه من غير ما يكون لك كلمة إنك توافقي أو ترفضي. شو رأيكم بهذا الحكي؟ نورة حسين بنت سودانية عمرها 19 سنة، من قبل 10 أيام تقريبا تم الحكم عليها في المحاكم السودانية بالإعدام لأنها قتلت زوجها. شو قصة نورة حسين وكيف بلشت هاي القصة؟ لما كان عمر نورة 16 سنة أهلها حاولوا أنهم يجبروها ويكرهوها على زواج من شاب سوداني. بداية البنت بعمر 16 سنة كتير صغيرة، وهاي الأيام اختلفت عن أيام زمان، فيمكن يكون أمها وأبوها لنورة تزوجوا بهاي الطريقة، ولكن الأيام اختلفت، والبنت بهذا العمر ما عندها القدرة إنها تقرر ويكون عندها المشاعر اللي هي تحكي فيها إنه أنا والله بدي أتزوج هذا الشخص أو لا. فالبنت رفضت، امها وابوها ظلم يحاولوا يجبروها ويكرهوها على الزواج لحد ما انها هربت وراحت عاشت مع خالتها اعتقد لمدة 3 سنوات. بعدين ابوها صار بده يتصالح معها، رجعها على البيت، صار عمرها 19 سنة، رجعت لقت لساته كل ترتيبات الزواج اللي هم كانوا عم بيعملوها موجودة لساتها، وتم عقد القران فعليا واصبحت زوجة لهذا الشاب. هذا الشاب حاول انه يدخل في زوجته اكثر من مرة، ولانها هي رافضة لكل المبدأ وما بدها تتزوجه ما رضت تخليه يلمسها، لحد ما بالنهاية قرر زوج نورة انه بده ياخذ حق بممارسة الجنس معها بالاجبار، وجاب 3 اشخاص من عائلته رجال مسكوها واغتصبها، فأصبح مش بس زواج بالإكراه والجنس بالإكراه. واليوم الثاني لما إجا مرة تانية يحاول يعمل معها نفس الإشي، نورة دافعت عن نفسها، مسكت سكينة وطعنته في السكينة وزوجها مات. فلما راحت عند أهلها تستنجد فيهم، أبوها وأمها أخذوها اتبروا منها وودوها للشرطة وسلموها للقضاء. القضاء السوداني حكم عليها الإعدام شنقا بتهمة القتل مع سبق الإصرار والترصد. هل هذا الحكم يعتبر حق ولا يعتبر إجحاف في حق هاي البنت اللي دافعت عن نفسها؟ هاي المشكلة مش فقط موجودة بالثقافة السودانية، وإنما موجودة بكتير دول عربية. فكرة أن البنت يجب أن يؤخذ رأيها في الزواج هي فكرة شرعية، وإذا كانت هي رافضة للزواج يعتبر الزواج باطل. فهم بيجي الجدال، هل هو هذا أمر ديني اللي صار انه اكرهت على الزواج، او انه امر ثقافي مرتبط بعادات واعراف وتقاليد في بعض الدول العربية والاسلامية؟ والجواب هو انه هو لا يمت للدين بصلة، وانا قرأت في اكثر من فتوى بانه يعتبر الزواج باطل وموافقة الزوجة هو ركن من اركان الزواج. النقطة الثانية هو موضوع الاجحاف تبع القضاء. الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر في الحديث الصحيح ان القضاة 3، 2 في النار و1 في الجنة. رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة، ورجل عرف الحق فلم يقضي به وجار في الحكم فهو في النار، ورجل لم يعرف الحق فقضى للناس على جهل فهو في النار. فمشكلة القضاء الغير عادل هي مشكلة كبيرة جدا. انت اليوم لما قاضي يحكم بهذا الحكم انه البنت يتم اعدامها، انت هون مش بس اول اشي انك انت ما حققت العدالة الاجتماعية والعدالة الدينية، انت اليوم شجعت في استمرار الفكر المتخلف بانه البنت يتم بيعها وشراؤها مثل البعير، وانه هي ما إلها كلمة، واذا ولي الامر رأى انه هي تتزوج هي تكره على الزواج ولا يؤخذ برأيها. انت شجعت هذا الفكر كقاضي، عشان هيك انت تعتبر ظلمت وحكمك جائر. ناهيك عن الصورة اللي أصبح هدول القضاة يورجوا فيها الإسلام والمسلمين، والإسلام بريء من كل هذه الأحكام التعسفية اللي هم عم بيصدروها، وهي لا تمثل الإسلام بشيء. كيف يجب أن يتم معالجة فكر رجعي مثل هذا الفكر؟ الأب بفكر أنه هو له الصلاحية هو والأم أنهم يبيعوا ويشتروا بأولادهم زي ما هم بدهم، وعشان يقدر المجتمع يصحح الخلل الموجود والعيب اللي موجود فيه، كان الأوجب على القضاء أنه ينظر في الأسباب، لأنه سبب الجريمة وقع لأنه تم إكراهها. عمر بن الخطاب رضي الله عنه أوقف حد السرقة بقطع اليد في عام المجاعة، لأنه كان السبب تبع السرقة ليس السرقة، وإنما كانت الناس بدها تعيش، كانت بدها تبقى أحياء، فكانوا يسرقوا عشان يقدروا يأكلوا. وعلى الأساس نظر في الأسباب ووجد أنه سبب السرقة بيعفيهم من انهم يتم معاقبتهم. هذا ما وجب على القاضي انه ينظر في الاسباب، فلما يرى انه الاهل هم السبب الاساسي في وقوع هاي الجريمة، وانه هم لانهم اكرهوا بنتهم واجبروها، فكان الاولى على القضاء ان يقوم بمحاسبة ومحاكمة ابو نورة وام نورة. ساعتها الاهالي راح يفكروا 100 مرة قبل ما يكرهوا اولادهم وبناتهم على الزواج بالطريقة البدائية هاي. وراح أتطرق لموضوع الزواج في الحلقة القادمة إن شاء الله، خصوصا في أمريكا الشمالية، في أمر أنا عم ببحث فيه هلأ موجود في كندا، وراح أشارككم فيه بالحلقة القادمة.
قضية نورة أثارت الرأي العام وانتشر هاشتاج Justice for نورة، وتم تدشين عريضة على الانترنت. راح أترك لكم الرابط تحت في صندوق الوصف، فيكم تروحوا انكم انتم تمضوا، ويتم في هذه العريضة مطالبة القضاء بإعادة النظر في الحكم الذي صدر في حق نورة، ومطالبة من الرئيس السوداني في التدخل على انه يقوم بوقف هذا الحكم. والناشطين السياسيين والحقوقيين والسوشيال ميديا انفلونسرز كلهم عم بيحاولوا انهم يبطلوا هذا الحكم خلال 14 يوم من قرار الإعدام. A 19-year-old woman has been sentenced to death for fatally stabbing the man she was forced to marry, a man who she says raped her as his relatives held her down. Noura Hussein's supporters filled the courtroom in Omdurman, Sudan as her verdict was read. وقائع القضية تشير إلى أن نورة البالغة من العمر 19 عاما قتلت زوجها بعد أن أجبرها على معاشرته خلال الأيام الأولى من زواجهما وتكراره لهذا الأمر رغم رفضها المتكرر. نورة هربت في سن 16 بعد إجبارها على الزواج لتعود بعد 3 سنوات بعد أن أبلغها والدها بإلغاء الزواج، لتكتشف أنها وقعت ضحية خدعة من أسرتها. إذا الممارسة تمت بالقصر دي ممارسة لا يغرها الشرع، دي من ناحية. من ناحية تانية إذا ما بغرها الشرع، شنو التوصيف، شنو القانون أتاح للزوج إذا الزوجة دي رفضته؟ شنو عنده يعني من آليات ما في إجبار أصلا، ولا في إجبار على الطاعة، ولا في إجبار على الاحتباس، ولا في إجبار على الحياة الزوجية، الممارسة الزوجية دي ما في إجبار عليها يعني. Well, sadly, Noura Hussein's plight is not exceptional. In many places, horrible abuse and medieval justice for women remain all too common, even if the charges violate a country's constitution and laws. Good to have you with us. That letter you wrote to the president of Sudan appealing for clemency was signed 5 days ago, dated May 11th. Have you had a response? We have not yet had a response and we don't expect to get a response. حتى انه المجتمع الدولي والسياسيين صاروا عم بيحاولوا يضغطوا على الحكومة السودانية بقطع المعونات والدعم المالي على امل انهم يوقفوا حكم الاعدام بحق نورة. تخيلوا. Sudan relies on a lot of international aid. You can see there the US by far gives the most, almost $260 million. The EU and UK about $70 million each. Surely these governments have some leverage to use against the Sudanese government to rethink this unjust sentence. What should happen? Absolutely. We are reaching out to all these governments to intervene in this case and do behind the scenes political, diplomacy and we believe that there are talks being held. We know that the UN agencies have reacted already and the Secretary General is in the process of speaking to the Sudan government. We have reached out to the UK and the US and we know that there's some efforts being made there. السؤال الجوهري: من هو المذنب الحقيقي في هذه القضية؟ هل هي نورة، الأم والأب، القضاء، أم الثقافة والعادات والأعراف والتقاليد المتعفنة التي عفى عنها الزمن، اللي لحد اليوم تتعامل مع المرأة كأنها مثل البعير تباع وتشترى؟ انتوا شو رأيكم؟ من هو المذنب الحقيقي؟ شاركوني رأيكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تنشروا هذا الفيديو وتستخدموا الهاشتاج Justice for نورة، العدالة إلى نورة، عشان يتم نشر التوعية وتسليط الضوء على هاي القضية المهمة اللي كيف يتم التعامل معها في العديد من الثقافات العربية لحد اليوم. وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.